ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم سيف، اليوم من قناته، اليوم قناته اسمها سيف العراقي. طبعا اليوم جهزت هذا الجيش، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله يعجبكم هذا الجيش. وبعد barbarian. طبعا هذا الجيش مثل معسكر الجيش، هذا الجيش طبعا من الدرب. طبعا ندرب بربري واحد. طبعا هاي يعني ذني بس يعني شباب دعموني بال like شباب. طبعا اريد ال like طبعا ودعم للقناة. طبعا 3 ساعات يفتح برج القنابل، وان شاء الله يعجبكم برج القنابل، ان شاء الله يعجبكم. طبعا هسه صار البربري. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ما حسبت شباب. قالوا لي تجمع على القرية العاشرة 1 2 3. شنو هاي القريات يا معود؟ 4. يا الله كون يطلع لي هيجي. 5 6 7. رب الكثير طلع لي هيجي. 8 9. يا الله 10. يا يابا ماكس. شنو هذا؟ ملك وين؟ لا إلا أنت علي عبد السادة. طبعا شباب لازم ترحموني، أول مرة أهجم في Clash of Clan يعني في اليوتيوب. القرية الخامسة هالمرة. 1 8 يا ربي، 2 لا 3 والله حتى لو 4 يا ربي، 8 5. يلا يلا يلا. شنو هاي؟ كله بيت تاسع. اوه قوية هذه، قوية هذه، قوية طبعا هذه قوية. الله لازم نذب هنا، نسحب الدعم. وين؟ لا يوجد دعم. ننظف شوية ابوي، ننظف شوية. طبعا هاي طبعا ذني يعني الجيش بلكت. بطاقة الملك، بطاقة الملك بالغلط، بطاقة الملك بالغلط، بالغلط طاقة الملك بدت. ويا لا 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 لا، الله الساحر ارحمني، الله يبيك. والله تاخذوها ان شاء الله، تاخذوها. يا الله، يلا البيكا رحمينا يا حيدر. يلا ان شاء الله ننجح. يلا هو بعد جيش. يلا ان شاء الله ناخذ، ان شاء الله والله ناخذها، والله تاخذوها. يلا البيكا، يلا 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 يلا، اخذناها. يلا الملكة، يلا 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 يلا، حلوة الملكة، حلوة الملكة، حلوة الملكة. النجمة الثانية. يلا يا الله، يا الله، بعد جيش ثاني ان شاء الله. يا ربي بعد بدي بيكا. نص القرية تحطمت بيدي، نص القرية تحطمت بيدي. طبعا شباب هيك يعني هيجي هجمات حلوة. بيت تاسع الا شوية يعني ماكس وهجم عليه، اني ما اهجم هيك، اني هجوماتي كلها يعني بيت خارج المدينة. اول يعني اول مرة يعني حتى لو اريد اهجم اخلي اخوي يهجم لي. طبعا وعلي والله اول مرة هيك هجم قوي. طبعا 60. يلا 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 قتلوها، يلا بس خليه يقتلها. الله، يعني احصل كل 70%. قالوا لي 70% لازم تحصل، قلت لهم okay هذا هو. هسه 64. يا ربي ما حصل، ما حصل. يا الله، يلا. اوه اوه، 66، 66. لا لا، شوف الجيش شلون اخذت بيه نجمتين على بيت 9 ماكس الا شوية. طبعا موارد خرافية، طبعا اول مرة هيجي يجون. طبعا شباب يعني بالتعليقات كتبولي الجيش حلو. طبعا هذا الجيش راح اظلن عليه يجوز. الجيش التالي، الجيش الجاي لهاي الحلقات ان شاء الله حلو. وان شاء الله عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو سوي like، واذا ما عجبك الفيديو سوي dislike. bye شباب.